الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال في موضع آخر: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. أيها الحاضرون، أريد أن أتكلم أمامكم حول موضوع الصلاة. إن الصلاة هي ركن ثاني من الأركان الخمسة التي بني عليها الإسلام، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. وهي من العبادات البدنية المحضة، وقد وردت لها فضائل كثيرة في القرآن والأحاديث النبوية الشريفة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، فمن أقامها أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل شيء علامة، وعلامة المؤمن الصلاة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. أيها الإخوة الأعزة، إن الصلاة عبادة واحدة ليست فيها نفقة مثل الزكاة والحج وصوم رمضان، لأنه لا بد للزكاة من مال يبلغ النصاب، ولا بد من حولان الحول على ذلك القدر المعين. وكذلك الحج، لأنه لا بد له من الدراهم والدنانير التي تفضل عن حوائجه الأصلية. ثم المحافظة على الشروط الأخرى. وأما صيام رمضان فهو شهر يأتي مرة واحدة في السنة، يكون الإنسان فيه غنيا من الأجر والثواب. وأما الصلاة فهي تفرض على المسلم وتجب عليه من حين بلوغه إلى موته، فإن لم يؤدها ولم يصلها يكون آثما عاصيا. وليس الأمر على ذلك فحسبه، بل يكون كافرا إن تركها متعمدا جاحدا. الصلوات الخمس مكفرات لما بينهن من الذنوب والخطايا، وهي تغسلها وتمحوها كما يغسل الماء الدرن والدنس، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل فيه كل يوم خمسة، هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا: لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. أيها الحاضرون الكرام، كيف يمكن لمسلم أن يترك عبادة ذات أهمية كبيرة مثل الصلاة على الرغم من التعاليم الإسلامية؟ وكيف يسع له أن يترك تلك العبادة التي يسأل عنها أولا ذلك الوقت الحرج القلق الذي ذكره القرآن: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وبذا أختم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.